Hi guys, today we'll learn how to add subtitles to our video in Premiere Pro. Without further ado, let's begin our video. اهلا بيكم. معاكم جمال سالم من سالم ديزاينز. وزي ما شفنا النهارده هنتعلم ازاي نضيف ترجمه على الفيديو بتاعنا. اول حاجه محتاج تعملها يكون عندك الفيديو بتاعك زي ما احنا شايفين كده موجود. وبرده الخطوه الثانيه او الخطوه مهمه جدا تعملها لما تيجي تضيف كابشن او سبتايتلز، لو انت عندك حاجه مترجمه او هتترجمها تكون مجهزها في حاجه زي كده. انا عندي الفيديو دوت كان طبعا صغير جدا، فتجهز نفسك بفايل زي دوت كده تكتب فيه كل حاجه، بحيث دوت هيكون هيسهل عليك شويه في موضوع الايديت او التعديل والكلام دوت. بعد ما عندنا الفيديو موجود هنا، اول حاجه محتاج اعملها محتاج احدد الاماكن اللي فيها الكلام زي ما احنا شايفين كده في الويفز بتاعتي. عاوز احدد حاجه هنا كده، اعمل ماركس او علامات على كل بدايه من الكلام، بحيث اما اجي اعمل كوبي او بيست للترجمه اللي عندي تتحط على طول. اقصد ايه؟ انا هحرك البلاي هيد بتاعتي عندي هنا كده او البدايه بتاعتي، وبعد كده شايفين عندي العلامه دي علامه بتقول لك اد ماركر، يعني اد علامه عند الجزء دوت. طبعا هنستخدم بالاختصارات، تضغط على مفتاح الام عندك هيديك العلامه او الماركر اللي فوق دوت. هقول لكم ليه هنستخدم دوت بعدين. فدي اول جمله عندي، اول جزء اتكلمت فيه. بعد كده احرك البلاي هيد هنا واضغط على ام، واخر حاجه تقريبا هنا اضغط على ام. اصبح عندي فيه 3 بلاي هيد. ليه عملت انا دول؟ لان وانا بعمل الترجمه لو ضغطت على شيفت ام هيحركني على اول علامه من دي. لاحظوا معايا هنا شيفت ام حركني على الثالثه. شيفت ام ليه؟ تخيل انت لو عندك مثلا فيديو طويل جدا وفي ترجمه كتير بقى، يعني فاهم ازاي؟ هتقعد بقى كل شويه تحرك البلاي هيد والكلام ده، فمش هينفع. بعد كده الخطوه الثانيه باجي هنا عند البروجكت عندي او البروجكت بانل، رايت كليك عندي هنا او بضغط تحت على العلامه دي، فاضغط على رايت كليك هدي نفس الاوبشن. عاوز اقول له نيو وبعدين اختار كابشن. هتلاقي الكابشن موجوده هنا، مش ظاهره عندي على الشاشه. خليني اطلع فوق شويه، خليني احرك ده سنه فوق كده عشان تشوفوها. رايت كليك نيو وبعدين اختار كابشن اللي موجوده دي. اول ما اضغط على كابشن هيجيب لك الاعدادات اللي موجوده عندي هنا. طبعا الاعدادات دي بتكون بناء على السيكونس اللي انت عملتها. فانا اقول له زي ما يعني كل حاجه عندي موجوده زي ما هي، اضغط اقول له اوكي. هيضيف لي الاوبن كابشن هنا. حاجه مهمه بس عاوز اوضحها، لو ضغطنا هنا كده وقلت له على نيو كابشن مره ثانيه، هتلاقي في عندك اختيارات هنا اللي هو الستاندرد. لو فتحت ده هتلاقي فيه كذا اوبشن هنا. تمام. انا في العاده بستخدم اوبن كابشن لان الحاجات دي كلها في عندك اوبن سبتايتلز ما بتقدرش تتحكم فيه قوي. فعشان ما نتكلمش كتير، الاوبن كابشن هيكون اختيار كويس جدا ليك لو انت بتعمل اضافه للترجمه والكلام دوت. فاصبح عندي الاوبن كابشن موجوده هنا. خلينا نرجع ده تاني زي ما كان. عندي الاوبن كابشن، كل اللي محتاج اعمله اسحب دوت كده فوق الفيديو بتاعي، وبعدين اسحب دوت فوق الفيديو كله زي ما احنا شايفين كده. لو انا جيت هنا عملت دوت مثلا اكبره شويه، هتلاقي تايب كابشن تكست هير. ارجع ده تاني كمان 25% عشان نشوف ايه اللي عندي بقى. الموضوع دلوقتي لو عملت انا زوم ان بالطريقه دي، اول حاجه عندي كان العلامه دي، لو ضغطت على شيفت ام هيحركني البلاي هيد للعلامه دي. هبدا احرك البتاع السوداء اللي جوه دي اللي احنا شايفينها دي كده. خليني ارجع مره تانية. هتلاقي في عندك الموضوع ده شايفينه دوت. هتلاقي في عندك بلاي يعني راس بدايه هنا وبدايه هنا. لاحظ دي واحده هنا ودي النهايه بتاعتها هنا. تقدر تكبر ده او تصغر ده زي ما انت عاوز. فانا هرجع اللاير كله زي ما كان فوق كده واعمل زوم ان اكتر. عندي بدايه زي ما احنا شايفين كده، بدايه الكابشن او الترجمه بتاعتي هتبدا هنا وعاوزها تنتهي في الجزء دوت، حاجه زي كده تاني. وبعدين عشان اعمل اضافه او اضيف على الترجمه دي كلها، الموضوع بكل بساطه اضغط على دبل كليك على الموضوع دوت او دبل كليك هنا على الموضوع ده. هضغط دبل كليك هنا فتح لي الترجمه زي ما احنا شايفين في الجزء دوت، وجاب لك برده بريفيو للموضوع هنا، الاوبن كابشن السورس بتاعها. كل اللي محتاج تعمله دلوقتي هتجيب عندك الكلام اللي انت عملته دوت. انا عندي اول حاجه هنا اهلا يا شباب كوبي، وبعدين اقوم جاي عامل بيست. هتلاقي دوت نزل عندك هيك اهلا يا شباب. وبرده تقدر تتحكم في نوع الخط اللي انت عاوزه. يعني عندي دلوقتي في الخط ده هالفيريكا ريجولار مش عارف ايه بتاع، انا هستخدم مثلا كايرو. تمام. وتقدر تخليه بقى على ريجولار والسايز والكلام ده كله. تتحكم في الحاجات دي كلها من هنا. عندك الالاينمنت بتاعه الخط بتاعك في المنتصف. لو في عندك حاجه زي موسيقى يعني هتلاقي في موسيقى في الباك جراوند، تقدر تضيف علامه الموسيقى دي كمان من هنا. وده السايز بتاعك والكلام ده كله. الموضوع سهل جدا. لو انا جيت تاني عملت ضيف ترجمه، لو انا اول حاجه اتحرك بضغط، لاحظ معايا واقف هنا، اضغط على شيفت ام حركني على الجزء الثاني دوت. فاجي تاني على الترجمه بتاعتي اتاكد ان انا ضاغط هنا، وبعدين اجي اقول له ضيف. هيضيف لك واحد. اعمل زوم ان كده، اجيب دي واقوم جاي محركها كده عندي عند البلاي هيد دي هنا زي ما قلنا. احرك دي كلها خالص على اخر حاجه واعمل كوبي للجزء الثاني، واجي هنا برضو بيست. طيب كلام جميل جدا. شيفت ام مره ثانيه اضغط هنا افعل موضوع الترجمه واعمل اقول له ضيف. هيضيف لي واحده هنا نفس الموضوع. مرة تانية اجيب الكتابة اللي انا عملتها عندي وابدأ ان انا اعمل كوبي لاخر جزء عندي او اخر سطر موجود عندي واحطه بيست في الموضوع دوت. كنترول كوماند في، اعمل زوم ان اتاكد ان دوت عندي على نهاية الفيديو بالظبط. دلوقتي عشان نصدر الموضوع دوت في عندك حلين او اختيارين انك تصدر ده. يا اما تصدر دوت بيرن يعني تحرقه على الفيديو بتاعك بحيث انه يكون مطبوع في الفيديو بتاعك،
او تصدر الاثنين منفصلين، بمعنى الفيديو لوحده والكابشن لوحده، بحيث ان انت لو عاوز تضيفه على اليوتيوب او الفيسبوك او الكلام دوت بيكون في اختيار للناس ان هي لو عايزه الترجمه او مش عايزه الترجمه. يا اما تضغط على كنترول او كوماند ام او تيجي على فايل اكسبورت، هيجيب لك قائمه الاعدادات دي كلها. طبعا بيكون السيكونس عندك هنا زي ما انت عامل والكلام ده كله. في عندك اختيارات هنا افكت، فيديو، كذا كذا. بتيجي على كابشن، في الاختيارات اكسبورت كابشن، عاوز يديك اختيارين هنا. اول اختيار سايد كار فايل او بيرن كابشن انتو فيديو دوت. لو انت اخترت الاختيار دوت هيعمل لك الكابشن بتاعك داخل الفيديو بتاعك مره واحده في فيديو واحد. زي ما قلت لو اخترت دوت هيديك الفايلين لوحده على حسب الاختيار اللي انت عاوزه. تضغط على اكسبورت هيبدا ان هو يصدر لك الفيديو دوت على حسب الاوبشن اللي انت اخترته، يا اما يكون بيرن او محروق على الفيديو نفسه او بيكون ملف منفصل. ده الموضوع كان بكل بساطه. شكرا على المتابعه، كان معاكم جمال سالم. عايش تفاؤل واشوفكم الحلقه الجايه في امان الله.